la banque. Donc, à la barakatillah, je fais l'opération sur logiciel. Donc, je vais la partie traitement, saisie des écritures. Je choisis le journal approprié. Je choisis la période appropriée. Donc, il s'agit de janvier 2019. Et je clique sur OK. Très bien. Donc, ce sont des opérations, les déjà 6 off le mois précédent. Non, facture numéro 2 par exemple. 6111, achat de marchandises, facture numéro 2. Montant dirham, 20 000 dirhams hors taxe, n'est-ce pas? Donc je clique sur OK. Donc le montant de la TVA qui correspond à 20 000 dirhams, 20 fois 2, donc ça va être 4 000 dirhams. 4 000 dirhams. D'accord? Donc automatiquement on a le fournisseur. Et le montant dialogue. Fournisseur, ça va être 24 000 dirhams. 24 000 dirhams. Voilà. Donc là, il y a la moitié de l'opération. Donc achat de marchandises, le montant qui c'est 20 000 dirhams. Ah ouais, 20 000 dirhams hors taxe. 6 ça fait la première ligne. Le montant de la TVA récupérable sur charge 4 000. كيفاش درت ليها en fait راه هي 20 000 ضربتها في 20%. donc الا درتي 20 000 fois 20% غتعطيك 4 000 درهم. هي هذه. الفورنيسور دابا شحال كيتساني نورمالمون 24 000 درهم. ولكن هذا الفورنيسور واش غيالمون كيتساني 24 000 درهم؟ حيت في لا فان دو لوبيراسيون شنو عطيتو ان شيك. دونك كيسكو جو دوا فير؟ باقي ما كملش لوبيراسيون، يلاه كي درت كيما قلت لكم لا مواتي دو لوبيراسيون. الوغ غادي نكمل لوبيراسيون. باش نكمل لوبيراسيون خصني نعاود ندخل باش نسيزي. غادي نعزل دابا ان جورنال دو تريزوري اللي هو لو جورنال بونك، بويسكو انا خلصت هذا الفورنيسور بار شيك بانكير. تري بيان. الوغ qu'est-ce que je dois faire? Donc غادي نموفمونتي البنك هنايا لو جور. انا جو مو رابيل درت لو 3. فوالا. دونك غادي ندير هنايا لو 3. تري بيان. نيميرو دو كونت دونك فورنيسور 4411 فورنيسور نيميرو 1. دونك هنايا chèque numéro 1, 2, 3. Voilà, chèque numéro 1, 2, 3 sur مثلا fournisseur numéro 1. لا نديرو السمية ديالو. دونك شحال خلص هاد الفورنيسور؟ خلص ليه 24 000 درهم. اوكي. دونك اوتوماتيكمون كيعطيني في الدوزيام لين le compte bancaire ديالي pour un montant de 24 000. Voilà, لاحظوا معايا s'il vous plaît دابا puisque راني دابا خلصت الفورنيسور puisque راني سجلت ليه دونك لو كريتير دو بايمون ديالو. دونك الفورنيسور دابا il est soldé. علاش؟ لاحظوا معايا في لا بروميير اوبيراسيون كان الفورنيسور في الكريدي، ودابا في هاد الدوزيام اوبيراسيون ولا الفورنيسور باردون في الديبي. يعني اوترومون دي سافو دير ما بقى كيتساني حتى حاجه. داكوغ. اون فيت بحال تانولا الفورنيسور ولا اشنو غيالمون ولات ديزا 20 000 و 4 000 في التي في ولات ديزا لا بنك في ب 24 000. داكوغ. دونك بحال كندير واحد لوبيراسيون انترميديير كنبين بعدا من عند الفورنيسور اللي شريت من عنده كيبان في لي زيكريتور كونطابل. علاش؟ بوغ ان سوسي دانفورماسيون. حيت في الاخر ديال الشهر نقدروا نحتاجوا سيغتان انفورماسيون. مثلا هاد الفورنيسور شحال شريت من عنده، باش نقدر نعرفها خصني بعدا نكون دوزت هذيك الكريتور ديال الفورنيسور، خصها تبان الفورنيسور. داكور. دونك بوغ ان سوسي دانفورماسيون داكشي علاش كنقسموا ليكريتور على جوج. كنبين الفورنيسور شكون هو، عاد باش كنبين الخلاص ديالو كوم دوزيام اوبيراسيون. تري بيان. دابا غادي ندوز لوبيراسيون ديال لو 8/1 2019. دونك لا ميم شوز. كنمشي تريتمون دي زيكريتور، سيزي دي زيكريتور. غادي نعزل لو جورنال vente. Très bien. Et je mets janvier. Donc, la date, en fait, c'est le 8. Voilà. Numéro de compte 7111. Vente de marchandises. Bon. Facture numéro. Bon, il n'a pas été précisé la facture, bien sûr. On peut dire la facture, mais c'est pas grave. نقدروا فاكتور مثلا نيميرو 1. غادي ندير بيان سور في الكريدي لو مونطون ديال لا فونت اور تاكس.
Donc on a 2500 dirhams. 2500 dirhams. Très bien. La deuxième ligne, on va dire l'écriture de TVA. Donc on a, je mets état TVA. TVA sur vente facture 500 dirhams. En fin de compte ندير الكونت كليون واخا تخلص علاش نديرو بحال في لو بروميير اليمون بحال في كيما في لوبيراسيون الاولى ديال لو 3 1 دونك قسمنا ليكريتور على جوج هنا لا ميم شوز واخا الكليان خلصنا غادي نبين بعدا شكون الكليان راه اون فيت راه بعت الكليان نيميرو 1 داكور بعت الكليان نيميرو 1 خاصها تبان هاد لا بروميير اوبيراسيون عاد باش من بعد كنمشي كنبين بان هاد الكليان راه خلصني دابا باش نبين بان الكليون راه خلصني راه حدو معايا في لو تي بي قلنا بان هاد الكليون خلصني اسبيس درنا ان انكيسمون اسبيس دونك اشنو خاصني ندير غادي ندير تريتمون وغادي ندير سيزي دي زيكريتور وغادي نعزل لو جورنال كاس تري بيان وغادي نكليكي على اوكي غادي ندير لا دات دونك سيتي لو 8 اوكي تري بيان شكون يخلصني هو الكليون نيميرو 1 دونك غادي ندير هنايا انكيسمون اسبيس كليون نيميرو 1 كليون نيميرو 1 داكور شحال عطاني هاد الكليان شحال عطاني اون فيت 3000 درهم تري بيان دونك انا غادي ندير في الدي بي ديال لاكيس 3000 درهم تري بيان دونك ليكريتور راها équilibré puisque كتلاحظوا معايا هنا total دي 3000 و total crédit 3000 dirhams donc le journal est équilibré et je sors très bien. Il y a la troisième écriture comptabilisation de la paie qui s'élève à 138 000 dirhams. Donc qu'est-ce que je dois faire? Premièrement je me suis le traitement je vais dire saisie des écritures. واحد لا بتيت غومارك دونك الا كان كيبان لكم ان مثلا لا فيتاس ديال لا فيديو شويه طالعه بالنسبه لكم راه تقدروا توقفوا لا فيديو وتعاودوا تشوفوا من بعد ان شاء الله توقفوها تعاودوا ترجعوا اي بارتي اللي بانت لكم شويه سريعه اوكي كنحاولوا نزربوا شويه باش حتى الطون ديال الفيديو ما نطولوش عليكم بزاف في لا فيديو باذن الله داكوغ دونك لا بروميير دي شوز غادي نبينوا la déclaration de la paie donc باش كنبين la déclaration ديال لي بي ولا ديال لي صالير ديالي غادي نبداو ان كونت دو شارج دونك الكونت دو شارج هو 6171 rémunération du personnel هنا غندير rémunération du personnel rémunération du personnel. Très bien. Donc rémunération du personnel. Montant هو شحال 108 دونك حنا ندير واحد ديكريشور اللي هي سامبليفيي غاديش نمشي نبين لي شارج سوسيال اكسترا دونك غنمشي ديكريشور سامبليفيي غادي ندير 9171 مع 4432 داكوغ دونك هنا غادي ندير الكونت 4432 دونك اش كنبين هنا بان لي سالاري ديالي كيتسالوني الفلوس ياك حيت باقي ما خلصهمش هما غيالمون تخلصوا داكور ولكن غادي ندير ان كونت ترانزيتوار كان الكونت كيتانولا اون فيت راه ما كيبقاش باين غير حنايا بور لو سوسي ديال السيستيم سنتراليزاتور بور بلوس دانفورماسيون بور لا بيرتينونس دانفورماسيون كتعرفوا بان لا كونطابيليتي سي ان سيستيم دانفورماسيون خاصني نبين لي سالاري ديالي اللي خلصتهم اي دونك تنبينهم في لا كونطابيليتي انهم تيتسالوني وعاد باش من بعد كنبين الخلاص ديالهم وهذا كيعاوني حتى الا كان ديكالاج اونتر لا ديكلاراسيون دو لا بي بيان سور و الفيرمون بانكير مثلا دونك 44 هي rémunération due au personnel rémunération due au personnel d'accord très bien 34 32 rémunération du personnel عندي في الكريدي 138 درهم دونك هنا كتلاحظوا معايا هنا ليكريتور اللي دوزت دابا هي هادي rémunération دي في الديبي و rémunération du personnel لا شارج كتبان في الديبي و البيرسونيل ولا لي سالاري ديالي كيتسالوني الفلوس في 44 32 هذا سي ان كونت دو باسيف
باسيف سيركيلون يعني لي سالاري ديالي كيتسالوا لي الفلوس. دونك لاحظوا معايا ليكريتور باقا ما كاملاش، علاش؟ لان باقي ما بينش بانني خلصتهم. دونك الا بغيت نبين بانني خلصتهم خاصني اون بروميي ليو، لاحظوا معايا في الخلاص. دونك لا ديكلاراسيون الاولى انا درتها كونطابيليزاسيون دو لا بي، ها هي سون فوت. دابا البايمون هو اللي مازال ما تخلصش. لو بايمون ها كيفاش دايز هاد لو بايمون 100000 داز باغ بنك و 38000 داز اون اسبيس. يلا غادي نمشيو للاولى، هاد 100000 درهم اللي داز باغ بنك باش غادي نديرها، غادي نمشي للتريتمون وغادي ندير سيزي، وبيان سور غادي نخرج من الجورنال او دي وغادي نشوازي لو جورنال بنك. تري بيان كندير اوكي. اشنو غادي نعزل هنا كوم بروميي كونت؟ غادي نعزل 4432 غادي نخلص لي سالاري ديالي. ها هي ريمونيراسيون دو او بيرسونيل. شحال غادي نعطي لهاد الناس اللي كانوا كيتسالوني 138000 ياك. دونك 100000 تخلص باغ بنك متفقين و 38000 باغ كيس. دونك غادي نبين هاد 100000 هادي تري بيان. انا خلصت لا بارتي ديال لا بنك ها هي. دونك لاحظوا معايا 4432 تي بي انولات ما بقاوش كيتسالوني الفلوس حيتاش خلصتهم من لا بنك. تري بيان بارتي ديال لا بنك سالات. نمشيو دابا الى سمحتوا الدوزيام بارتي. دونك لاحظوا معايا هاد 100000 حنا دوزنا هاد ليكريتور سي بون صايي. دابا نمشيو للبارتي الثانيه اللي هي ليسبيس. شحال المونطون؟ 38000. تري بيان. qu'est-ce que je dois faire؟ دونك غادي نديرو traitement saisie des écritures، غادي ننزل لو جورنال كاس et voilà je clique sur OK. اش غادي ندير هنا الكونت 4432 rémunération due au personnel. rémunération due au personnel. le montant اللي قلنا هو 38000 dirhams. donc la caisse خلصنا لو بيرسونيل ب 38000 درهم. اي فوالا احنا كملنا لا سيزي ديال لي زيكريتور ديالنا. دونك لي سالاري تخلصوا بلا كيس بور لو مونطون ديال 38000 درهم. دونك احنا كملنا ليكريتور ديالنا. دونك في الفيديو القادمه ان شاء الله غادي نوريكم ان شاء الله كيفاش نقدروا نديروا ليديسيون ديال لي زيتا. دونك نوطامون ليتا ديال لو جورنال و ليتا ديال الغران ليف و ليتا ديال لا بالانس. الى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله.